الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لقد اهتم دين الإسلام بأخلاق الفرد وسلوكه، فحث هذا الدين العظيم على كل خلق حميد وصفة جميلة، وحذر في الوقت ذاته من كل خلق سيء وصفة قبيحة. ألا وإن من الخصال الذميمة التي حذركم الله منها وحذركم منها رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، وبين لكم خطرها والآثار السيئة المترتبة عليها، خصلة الحسد التي هي من أعظم خصال الشر والبغي. لقد حذر منها النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقوله: لا تحاسدوا، وقوله صلى الله عليه وآله وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء. وفي سنن أبي داود بإسناد حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. إن الحسد صفة شرار الخلق. لقد اتصف بالحسد إبليس فحسد آدم عليه الصلاة والسلام لما رآه فاق الملائكة، حيث خلق الله آدم بيده وأسجد له ملائكته وعلمه أسماء كل شيء وأسكنه جنته، فما زال إبليس يسعى في إخراجه من الجنة حتى خرج منها. الحسد هو الذي حمل أحد ابن آدم على قتل أخيه ظلما وحسدا وبغيا، لما وهبه الله النعمة وتقبل منه القربان. وقد قص الله عز وجل علينا خبرهما في القرآن تحذيرا لنا من الحسد وبيانا بعواقبه الوخيمة. الحسد أيها الإخوة صفة شرار الناس، صفة اليهود، كما ذكر الله ذلك عنهم في مواضع من كتابه. فقد حسدوا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم على ما آتاه الله من النبوة والمنزلة العظيمة، فكفروا به مع علمهم بصدقه وتيقنهم أنه نبي الله، وحسدوا هذه الأمة على ما من الله به عليها من الهداية والإيمان. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. إن الحسد الذي حذرنا الله منه هو أن يكره الإنسان وصول النعمة إلى غيره، وأن يتمنى زوال النعمة عن أخيه. فمتى وجد هذا في نفس الإنسان فهذا هو الحسد عينه. وإنما حرم الإسلام الحسد لما في الحسد من الآثار السيئة والنتائج البغيضة الشنيعة. فمنها أن الحاسد يحسد بحسده إخوانه على ما آتاهم الله من فضله، يعترض على قضاء الله وقدره ويتهم ربه عياذا بالله في قسمته الرزق بين عباده، لأن الحاسد يرى أن المحسود غير أهل لما آتاه الله وأن غيره أولى منه. ومن آثار الحسد عياذا بالله أنه يورث البغضاء بين الناس،
لأن الحاسد يبغض المحسود، وهذا يتنافى مع واجب الأخوة بين المؤمنين. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. ومن أضرار الحسد أنه يحمل الحاسد على محاولة إزالة النعمة عن المحسود بأي طريق وبأي وسيلة، حتى ولو كان بقتله عياذا بالله، كما قص الله تعالى عن ابني آدم في قوله: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. وأخيرا نفذ الجريمة وباء بالإثم وخسارة الدنيا والآخرة، فقتل أخاه حسدا وبغيا، وصار عليه كفل كل نفس تقتل ظلما إلى يوم القيامة، لأنه أول من سن القتل، كما صح بذلك الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وسبب ذلك كله والدافع إليه هو الحسد والبغي. كم من الناس اليوم نراهم يحسدون إخوانهم على ما آتاهم الله من فضله، فيوصلون إليهم الأذى بأعينهم حتى يقعدوهم مرضى نتيجة لحسدهم عياذا بالله. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم على أمثال هؤلاء: على ما يعمل أحدكم على قتل أخيه، إذا رأى أحدكم من أخيه خيرا فليسأل الله من فضله وليدع له بالبركة. ومن أضرار الحسد أنه يمنع الحاسد من قبول الحق إذا جاءه من طريق المحسود، ويحمله على الاستمرار بالباطل الذي فيه هلاكه، كما حصل من إبليس لما حسد آدم وحمله ذلك على الفسق عن أمر الله والامتناع فسبب له ذلك الطرد واللعنة واليأس من رحمة الله سبحانه وتعالى. عباد الله، ومن أضرار الحسد أنه يحمل الحاسد على الوقوع في الغيبة والنميمة، حيث يقدم بحسده على غيبة المحسود، والسعي بالنميمة بينه وبين غيره. والغيبة والنميمة خصلتان قبيحتان وكبيرتان عظيمتان، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الصحيحين: لا يدخل الجنة قتات أي نمام. ومن أضرار الحسد أنه يدفع الحاسد إلى ارتكاب ما نهى الله عنه ورسوله صلى الله عليه وسلم في حق أخيه المسلم من البيع على بيع أخيه، أو يزيد عليه في السعر وهو لا يريد الشراء، أو يخطب على خطبته، وغير ذلك من أنواع المضارة التي دافعها الحسد والبغي، وكل ذلك أثرا من آثار الحسد. ومن أضرار الحسد على الحاسد نفسه أن الحسد يذهب حسنات الحاسد ويذهب أعماله الصالحة التي هي رأس ماله، كما صح بذلك الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. ومن أضرار الحسد أنه يجعل الحاسد دائما في هم وقلق وغم ونكد لما يرى من تنزل فضل الله سبحانه وتعالى على عباده، فيحترق قلبه وتتقطع نفسه كمدا وغما حسدا لإخوانه المسلمين، وهو لا يريد ذلك ولا يقدر على منعه، فيبقى في هم وقلق ونكد وضيق صدر. ولذلك قيل: اصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل بعضها إن لم تجد ما تأكله. ومن أضرار الحسد في المجتمع أن الحسد يسبب بين أفراد المجتمع، ولو كانوا من الأقرباء، ولو كانوا من الجيران، ولو كانوا من الثقات،
تسبب بينهم التقاطع والتباغض والتفكك. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم الحديث الصحيح: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء. أيها الإخوة، من وجد في نفسه شيئا من الحسد فليسعى إلى إزالته، وليجاهد نفسه على التخلص منه، بأن يتذكر أن الحسد ضرر عليه في الدين والدنيا، وأنه لا يضر المحسود شيئا. يتذكر أن الأمور كلها من الخير والنعمة والفضل وغير ذلك من الأمور إنما هي بيد الله سبحانه وتعالى، لا مانع لما أعطى الله ولا معطي إذا منع الله، وعليه أن يسأل الله من فضله العظيم، فإن الله الذي وهب ذلك الإنسان مالا أو نعمة أو فضلا أو خيرا هو وحده القادر على أن يهبك أيها الإنسان ما وهب لأخيك المسلم. على الحاسد متى ما تحرك الحسد في قلبه ونفسه أن يكثر من قول ما شاء الله، تبارك الله، لا قوة إلا بالله. عليه أن يدعو لأخيه المسلم بالبركة، ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يطهر قلوبنا من الحسد والبغضاء والشحناء، إن ربي رحيم ودود. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فاشكروا الله الذي خلقكم، اشكروا الله بقلوبكم وألسنتكم وأعمالكم، اشكروا الله الذي خلقكم ورزقكم وعافاكم وأنعم عليكم بنعم عظيمة ظاهرة وباطنة. فإن المؤمن لو تفكر في نفسه لو أنه لا يزال يتقلب في نعم الله، إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له ورفعا لدرجاته وتكفيرا لسيئاته، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. عليكم أيها الإخوة بالقناعة، فإن القناعة والله كنز لا ينفد. القناعة غنى بلا مال وعز بلا جند ولا رجال. القناعة أن يرضى الإنسان بما قدر الله له، وأن ينظر إلى من هو أدنى منه في العافية والمال والأهل والعيال وغير ذلك من وجود الدنيا ومتعها، فإن ذلك أقرب إلى معرفة النعمة وشكرها. جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو أعلى منكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. لا تنظروا إلى من هو فوقكم في هذه الأشياء، فإن ذلك يؤدي إلى القلق وكفران النعماء. المعافى في بدنه أو ماله أو أهله ينظر يمنة ويسرة ليرى في المجتمع من ابتلي بشيء من ذلك ليعرف قدر نعمة الله عليه، وإذا كان هو مبتلى بشيء من ذلك فلينظر إلى من هو أعظم ابتلاء منه، فإنه ما من مصيبة تصيب العبد إلا وفي الوجود
ما هو أعظم منها، فإذا كان غنيا فلينظر إلى الفقير، وإن كان فقيرا فلينظر إلى من هو أفقر منه، وإذا كان مريضا فلينظر إلى من هو أشد منه مرضا. ومهما أصيب المؤمن في شيء من دنياه فإن ذلك ليس بشيء عند سلامة دينه الذي هو عصمة أمره في دنياه وأخراه. فدين الإسلام ولله الحمد هو الكسب العظيم الذي نعتز به ونفاخر. الدين، الإيمان، الإسلام، الصلاة، الاستقامة هي التجارة التي تنجي من العذاب الأليم وتقرب العبد إلى المولى الرحيم. فيا أيها المبتلى اصبر على البلوى واذكر من هو أعظم منك وأكثر ضررا، وانظر إلى ما أنعم الله به عليك من الإيمان والصلاح والاستقامة وحسن الخلق، واستعن بالله على مقاومة المصائب، واحذر من الحسد فإنه محبط للأعمال ماحق للبركات والحسنات. أسأل الله سبحانه وتعالى بفضله العظيم أن يوفقنا لصلاح الأعمال والأقوال، وأن يوفقنا لأحسن الأخلاق، وأن يهدينا لأحسنها لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا هو. هذا وصلوا رحمكم الله على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم الله بذلك في كتابه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام، اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام، اللهم احفظ إخواننا المسلمين في بلاد الشام. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا، اللهم كن لهم معينا ومؤيدا، اللهم كن لهم معينا ومؤيدا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.